بسم الله الرحمن الرحيم، بالصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى حل مسألة شاملة، وهي نموذج لفرض الأول الثلاثي الأول. الجزء الأول: f دالة معرفة على f كما يلي: f دو x يساوي ماذا؟ x مربع ناقص 3 زائد 5. السؤال الأول: بين أن f دو x يساوي x ناقص 3 مربع ناقص 4، بمعنى اكتب f على الشكل النموذجي. طريقة أولى: ننشر x ناقص 3 مربع ناقص 4، يعني ما تكتبش f، ننشر هذه ونقارنها بعبارة f معطاس. هيا بعد النشر ماذا نجد؟ x مربع زائد 3 مربع ناقص 2 في x في 3 ناقص 4 واش تساوي؟ تساوي x مربع زائد 9 ناقص 6 x ناقص 4. عندنا 9 ناقص 4 ماذا تساوي؟ تساوي 5. إذن x مربع ناقص 6 x زائد 5. هذه وش هي f دو x، بمعنى محققة. صح. الطريقة الثانية: بمعنى أننا انتقلنا من المطلوب وصلنا للمعطيات. الطريقة الأولى انتقلنا من هذه وصلنا لهذه، دوكا ندير العكس. الطريقة الثانية: ننتقل من المعطيات للمطلوب. إذا f دو x واش تساوي؟ تساوي x مربع ناقص 3x زائد 5. دوكا هذه العبارة هذه تمثل متطابقة شهيرة. الجواب لا. باه ننتقلوا من العبارة هذه المتطابقة الشهيرة، المشكلة فيها في الخمسة. أنا ملي حكون جات في بلاصة الخمسة كون جات 9. دوكا هاي السؤال نطرحو يا جماعة: ما العلاقة ما بين 5 و 9؟ يعني 9 وقدام نقصولها باه نلقاو الخمسة هذيك. هذه الفكرة صحة. إذن هنا x مربع ناقص 6x زائد دوكا 5 هذه نبدلوها نكتبوها 9. علاه باتو لينا متطابقة شهيرة ما نخليوهاش هكا. 9 قدام تنقصلها ما تلقى 5، نقصولها ماذا؟ نقصولها 4. هاك. دوكا هادو الثلاثة الأولين راهم يمثلو لنا واش؟ متطابقة شهيرة. الفهم الجيد معليش نكتبوها هكا. الأول مربع زائد الثاني مربع ناقص 2 في الأول في الثاني، ومن بعد ناقص 4. ناقص 4. واش نكتب هنا؟ نكتب اكس، وهنا رقم نربعوه باه نلقاو 9 و 3. هنا اكتب اكس 3. هيا عاود تحقق. اكس مربع هاهي 3 مربع 9 ناقص 2 في اكس في 3 ناقص 6 اكس ناقص 4 يتبقى ناقص 4. سي بون. معناتها هادو واش يمثلوا لي؟ يمثلوا متطابقة شهيرة رقم 2. إذن هنا ماذا نجد؟ هذه بكل نعوضوها بما يساويها. هنا نكتب اكس، وهنا واش نكتب 3، هنا تربيع. مادام هنا عندي ناقص، هنا لازم تكتب لي ناقص. سي بون. ناقص 4 وهو المطلوب. سي بون. السؤال الثاني: ادرس دراسة اتجاه تغير دالة f على المجالين. واش هما المجالين؟ هنايا المعاكس تاع القوس، المجال ثاني نبداو من الكم. المعاكس تاع الرقم اللي داخل القوس هذا. واش نقول؟ ناقص على المجالين ناقص ما لا نهاية 3 ثم 3 زائد ما لا نهاية. هاد الأمر يا جماعة طرقنا ليه ديجا في لي فيديو اللي فاتو، اللي ما حضرش يعاود يتفرجهم برك وخلاص. هاي على المجال. واش من المجال؟ ناقص ما لا نهاية 3 ناقص ما لا نهاية 3. واش نكتب؟ نفرض الدراسة يا جماعة كيقول لكم ادرس، خدم الطريقة هذيك سي بيرمي اناليزي x1 و x2. هنايا x1 نفرض x1 و x2 ينتميان إلى المجال ناقص ما لا نهاية 3. أهم سطر هو هذا، خير قلنا نكتبو x1 و x2 و 3. الإجابة هذه ديما تكون هاك. إلا كان عاد عندي في المجال ناقص ما نهاية، الاتجاه يكون نحو اليسار. وإلا كان عاد غالق على الرقم كيما هنا المجال مغلق، راك تزيدني تساوي جايس الرقم. انتهى. أهم سطر هو هذا. أولويات هضرنا فيها من قبل. شو الحاجة اللي حدا الإكس؟ كاين ناقص 3. الأولويات أكس ناقص لنا 3 هي الأولى.
ومن بعد واش هو؟ ربع ومن بعد ضف ناقص 4. هذه الأولويات. كون تحصلهمش الأولويات كلشي راح يجيك غلط. هاي ضف ناقص 3 واش محتاج تعبر عليها؟ اكتب إكس 1 ناقص 3 أقل من إكس 2 ناقص 3 أقل أو يساوي ماذا؟ 0. يعني تنقص لهم 3 كامل. هذا خيط ساهمنا من قبل يمديك معلومه برك يقول لك القوسان سالبان. معناتها كي تربع بدل الاتجاه، غير الاتجاه لان القوسان سالبان. اكس 1 ناقص 3 مربع اكبر من اكس 2 ناقص 3 مربع. نضيف ناقص 4 باضافه ناقص 4 ماذا نجد؟ اكس 1 ناقص 3 مربع ناقص 4 اكبر من اكس 2 ناقص 3 مربع ناقص 4. انتهى. دوكا نهضرو بلغة الاف. واش نقول هنا؟ اف دو اكس 1 اكبر من اف اكس 2. سي بون. انتهى. اطرنا البداية. شوف هنا كيفاه ديناها بأقل. وكيفاه خلصناها بأكبر. معناتها انت شوف هنا الاتجاه إذا كان صغير قول متناقصة، لا متغيرش قولها متزايدة. إذا اف هنا متناقصة تماما على المجال الأول اللي هو ماذا؟ ناقص ما لا نهاية 3. ناقص ما لا نهاية 3 على المجال الثاني. اللي هو 3 زائد ما لا نهاية. هاي قال الإجابة هذه راح نكتب لك مع هذه وشوف واش راح يتغير. دوكا واش نقول هنا؟ نفرض إكس 1 إكس 2 تنتميان ها المجال 3 زائد ما لا نهاية. تفهمنا هادو تخليهم هاك بعد. إكس 1 و إكس 2 والرقم هادو ميتقاسوش. هاي اتجاه مادام عندي هنا زايد ما لا نهاية معناتها الاتجاه نحو اليمين. زيد تساوي جيت الرقم ما تزيدش تنزيد عليه باسكو كغالطلع 3. خلاص هذا ما كان. الأولويات نفس الحكاية سالبين. هنا واش نقول؟ ناقص 3 ها ومن بعد واش؟ ربع ومن بعد ناقص 4. خلاص هاهم الأولويات تاعك. هاي ضيف ناقص 3 ما راح يصرا والو كي تضرب اللي تبدل. إكس 1 ناقص 3 أكبر من إكس 2 ناقص 3 أكبر يساوي ماذا؟ 0. قلنا هذا الحد الثالث يولي كبر كيقول لك بلي قوسان ها واش بهم؟ إشارة حمل موجبة. دوكا هنايا قوسان موجبة كي تربع ما تبدلش، ما تغيرش الاتجاه. يعني إكس 1 ناقص 3 مربع أكبر من إكس 2 ناقص 3 مربع. ضيف ناقص 4. إكس 1 ناقص 3 مربع ناقص 4 أكبر من إكس 2 ناقص 3 مربع ناقص 4. انتهى. إذا اف إكس 1 أكبر من اف إكس 2. هاي أطر الفيديو النهاية. بدينا بأكبر وبا خلصنا بأكبر. إذا هنا ما هي الملاحظة تاعك؟ ما هي الملاحظة؟ هنا لم يتغير الاتجاه. هنا أكبر وهنا أكبر. ما طبيعة الدالة؟ متزايدة. وجواب منتظر. اف متزايدة تماما على واش؟ على المجال الثاني. عفوا 3 زائد ما لا نهاية. 3 زائد ما لا نهاية. فوالا خلاص سي بون. الأسئلة هادو نصادرهم في الفرض الثلاثي الأول والثلاثي الأول. السؤال اللي وراه شكل جدول التغيرات. جدول التغيرات يا جماعة هنا هو خلاصة ما سبق. هاو جدول التغيرات. تقيس تدرس التغير. صح. جدول التغيرات. عندنا هنا قيم إكس. قيم إكس. هنا عندي اف دو إكس ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. هنا واش قلنا؟ دراسة كانت على المجالين ناقص ما لا نهاية 3 ثم 3 زائد ما لا نهاية. هنا الدالة تاعنا متناقصة ومن بعد واش؟ متزايدة. دوكا تبقى لي الصورة. ما هي صورة 3؟ لدينا اف دو إكس واش تساوي؟ برهنا سابقا أن اف دو إكس تساوي إكس ناقص 3 مربع ناقص 4. هنا كي تحسب اف 3 باش تكون في الصورة تساوي ديما الرقم هذا اللي خارج القوس. فعليش انت باش تفهم 3 ناقص 3 مربع ناقص 4. 3 ناقص 3 كم؟ 0. معناتها عوضنا إكس ب3. عوضنا الإكس هذه ب3. هاي طيب الأحمر باش تبان. الصحة 0 مربع 0 ناقص 4 معناتها اف 3 وهذا تساوي ناقص 4. ناقص 4 فوالا سي بون. هذا هو جدول التغيرات. على المجال ناقص ما لا نهاية 3 متناقصة 3 زائد ما لا نهاية متزايدة. وهذه واش نقولوا لها؟ قيمة حدية صغرى. قيمة حدية صغرى. دوك يسألنا عليها. السؤال اللي وراه سؤال رقم 3. أثبت أن سي اف ممثل للمنحنى دالة اف
هو صورة منحنى الدالة مربع بانسحاب يطلب تعيينه. نلخص لك. بيان أن سي اف باختصار هو صورة سؤال 3. بيان أن سي اف هو صورة منحنى الدالة مربع مسحوب بشعاع بانسحاب شعاعه ك. هنا شعاعه ك يطلب تعيينه. هنا جماعة نطلبوا منكم الإثبات. ركز معايا. الطريقة تاع الإثبات هنا واش تكتبها هنا في الورقة باش تدير العلامة اف اكس واش تساوي اكس ناقص 3 مربع ناقص ماذا؟ ناقص 4. أول خطوة اف اكس سميها إيكغيك تساوي اكس ناقص 3 مربع ناقص 4. ناقص 4 هذه ننقلوها هنا تولي إيكغيك زائد 4 واش تساوي اكس ناقص 3 مربع. ومن بعد هذه نسميوها إيكغيك كبيرة والقوس هذه نسميوها اكس كبيرة. اكس كبيرة مربع. سي بون. تسمى لي برهنت باللي الدالة هذه اف أي من العائلة الدالة مربع، من نفس العائلة الدالة مربع. واش نكتبولو لهنا؟ هنا واش هي الاستنتاج؟ قال سي اف هو صورة ماذا؟ منحنى الدالة مربع بانسحاب شعاعه ماذا؟ ك. هنا اللي داخل الأقواس يا جماعة، اللي داخل الأقواس خص فهمنا نعكسوه. هذا عكسو 3 واللي خارج الأقواس يبقى كيما راهو ناقص 4 ناقص 4. كمعلومة يا جماعة باش تلقى شعاع الانسحاب واش تقدر دير؟ تقول هنا اكس ناقص 3 تساوي 0 معناتها اكس تساوي 3 هاي الفاصلة، وعندي إيكغيك زائد 4 تساوي 0 معناتها إيكغيك ماذا تساوي؟ ناقص 4. هاي الترتيب. سي بون. كاينة طريقة ثانية يمكن استخدامها. هكذا كون نكتب هنا شوف واش عندنا. طريقة ثانية اف دو اكس تساوي اكس ناقص 3 مربع ناقص 4. تقول نضع اش دو اكس تساوي اكس مربع. اش دو اكس تساوي اكس مربع. ركز معايا مليح. معناتها كون نقول لك اش قوس هذا تساوي قوس مربع. واش نكتبو داخل القوس؟ اكتب اكس ناقص 3. كي تعود هنا اكس هنا اكس. كون نكتب هنا اكس ناقص 3 هنا ثاني نكتب اكس ناقص 3. يعني كيما تكتب هنا كيما تكتب هنا. هو من بعد نضيف للطرفين ناقص 4 وخلصت. كون نضيف للطرفين ناقص 4 تسمى ناقص 4 نزيدها هنا ونزيدها هنا. إذا واش نقول؟ اش اكس ناقص 3 ناقص 4 تساوي ماذا؟ اكس ناقص 3 مربع ناقص 4. سي بون. نقول هنا اش اكس ناقص 3 ناقص 4 تساوي ماذا؟ هذه عبارة واش اف دو اكس. هذه الطريقة ثانية واعرة. ما العلاقة ما بين سي اف و سي اش؟ واش تقول لي انت هنا؟ سي اف هو صورة ماذا؟ سي اش اللي هي الدالة مربع. سي اش وسميها الدالة مربع بانسحاب. تخدم بنفس الفكرة. اللي داخل الأقواس اعكسو، اللي داخل الأقواس نعكسوه. انسحاب واش هو؟ هذا عكسو 3 واللي خارج الأقواس خليه كيما راهو ناقص 4. خلاص تحب تخدم بهذه هنا يا جماعة كل واحد يتبع طريقة أستاذو. سي بون. اوكي فهمنا السؤال هذا. واش معناتها هذه بالدارجة؟ معناتها منحنى خي شرحناها من قبل. منحنى الدالة المربع راح يبدا بلاصتو برك. معناتها راح يروح اليمنى ب3 ويهبط ب4 تدريجات. هذا يروح اليمنى ب3 ويهبط ب4 تدريجات. سي بون. السؤال الرابع. رابعا قارن اف دو اكس و اف 3. وماذا تستنتج؟
هنا السؤال يا جماعة كيقول لكم مقارنة ما بين اف اكس و اف 3 مع المقصود هنا أو قاعد يقول لك برهن لي على القيمة الحدية. هنا ماذا تستنتج؟ والاستنتاج صح. هذه قريناها في سنة أولى صح. واش عندنا هنا؟ عندنا اف دو اكس ماذا تساوي اكس ناقص 3 مربع ناقص 4. لدينا اف 3 حسبناها بالهاي هي واش تساوي ناقص 4. إذا اف دو اكس بالطرح اف دو اكس ناقص اف 3 ماذا تساوي؟ كي نقول هذا ناقص هذا ها واش راح تلقى؟ راح تلقى اكس ناقص 3 كل مربع ناقص 4 ناقص نفسها تسمى راحت تبقى لك اكس ناقص 3 مربع. واش نقول هنا؟ هنا كي قال لك قارن قال هكا من اجل كل عدد حقيقي اكس ينتمي الى ار من اجل اكس ينتمي الى ار. واش رايك في القوس مربع في الاشاره تاع القوس مربع اكس ناقص 3 كل مربع راهي اكبر وتساوي صفر. يعني هنايا كون قلت 3 مربع 9 ناقص 3 مربع ثاني 9 وصفر مربع يساوي صفر تسمى لازم تكتب لي اكبر او تساوي صفر. يعني التربيع اول حل راح يكون سالب قد يكون موجب او معدوم. سي بون مادام هذا اكبر يساوي صفر هاك اكبر يساوي صفر هذا اكبر يساوي صفر هذا ثاني كيف؟ هنا تقول اذا اف دو اكس ناقص اف 3 اكبر يساوي صفر. ها نقول هذه لهنا واش نقول هنا اف دو اكس اكبر يساوي ماذا؟ اف 3. هذا السؤال عن المقارنه هكاك تدي علامتك. دوكا الاستنتاج يا جماعه الاستنتاج شوف معايا الاستنتاج قال بما ان اف دو اكس اف دو اكس اكبر تساوي اف 3 كي تلقاو جماعه هنا اكبر معناتها تساوي صغرى وكون تلقاها اصغر معناتها تساوي عظمى. دوك نفهمك فيها ما تحفظهاش دوك نفهمك فيها هذه باختصار شديد. واش تقولوا انت هنا؟ قال سي اف يقبل قيمه حديه مادام انا قاعد نشوف فيها اكبر تسمى واش نقول صغرى. وين بلاصه؟ عند اكس يساوي 3 قيمتها ماذا؟ اف 3 ماذا تساوي؟ حسبناها قلت تساوي ناقص 4. تسمى عندك 3 حوايج نحاسبك عليه. واش هي؟ كلمة قيمة حدية. هنا قيمة حدية ما طبيعتها؟ صغرى. صغرى هذه تحاسب عليها. عند تقول لي اكس قداه تسمى مثل معلومات قيمتها مثل ايكغيك. عندك 3 كلمات تحاسب عليه 3 كلمات. اكبر تعني صغرى وهذا اللي داخل القوس تسمى اكس تقول لي عند اكس يساوي 3 وقداه قيمه شحال النتيجه تحاس مثل ايكغيك تسمى قول لي صغرى مثل اكس ومن بعد ايكغيك. تبسها مليح على حتى يا جماعه السؤال على حتى اكبر يعني صغرى علاه مش عظمى ها راح تشوف علاه انتهى اف اكس. واش رايك انت هنا جميع القيم اف اكس اخي بكل اعلى من واش؟ من ناقص 4. نقول اكبر او تساوي مام هنايا جميع الصور هنا راهي اكبر او تساوي ناقص 4. تسمى ناقص 4 هي الصغيره فيهم. على هذه نقولوا قيمه حديه ماذا؟ صغرى. يعني كي تلقى اكبر افهم باللي هذه هي الصغيره فيهم. اكبر تعني ماذا؟ تعني صغرى. وكون جات اقل كون جات هك واش تلقى لهنا؟ جميع الصور راهي اقل من ناقص 4. تسمى ناقص 4 هي الكبيره فيهم. يعني اقل واش تعني؟ عظمى. هذه هي هذا المكان. ما تحفظنا حتى حاجه ماذا بك. سي بون. السؤال اللي وراه واش قال لنا؟ خلينا نجدو نحتاجوه. سؤال رقم 5 قال تعين نقاط تقاطع مع المحاور. نقاط تقاطع سي اف والمحاور. صح. انت عندك عبارتين اسمعني شنو نصيك هنا. عندنا عبارتين. العبارة الأولى وش هي اكس مربع ناقص 6 اكس زائد 5. وعندنا كذلك عبارة اف دي اكس تساوي ماذا؟ اكس ناقص 3 مربع ناقص 4 سيرو. هاي بالنسبة للتقاطع مع او إيكغيك. التقاطع
نبداو مع او إيكغيك. هنا مع او إيكغيك واش دير؟ اعدم إكس، اعدم إكس بالحفاظة، ومع او إكس اعدم إيكغيك، اعدم إيكغيك. يعني بدون حفظ، هذا إيكغيك وهذا وجه هو إكس. هنايا في تعود النقطة هنا، هذه عندها إكس بصح واش ما عندهاش إيكغيك، إيكغيك ما كانش. اسمها هنايا مع او إكس كاين إكس نقاط تقاطع مع او إكس، اعدم إيكغيك. والنقطة هذه تسمى محور الصراصير، هذه عندها إيكغيك بصح واش ما عندهاش إكس. يسمى هنا ديما خدم العكس، تقاطع مع لي زيكغيك اعدم إكس، تقاطع مع لي زيكس اعدم إيكغيك، بدون حفظ. نروح فهمناها هذه. هاي نبداو التقاطع مع او إكس. نبداو السهلة سيدي. هاي مع او إيكغيك، خلينا نعدمو إكس، نضع إكس يساوي ماذا؟ صفر. في رايك عطينا رايك. انت تحسب صورة صفر، وين اللي خير؟ وين العبارة اللي خير؟ اسكو الأولى ولا الثانية؟ يعني كيف تعرف باللي اللي خير؟ يعني يجيب لك النتيجة طول. هنا كنت تقول اف صفر، هذا يتلغى وهذا يتلغى، تسمى النتيجة كم؟ 5. وهنا ثاني كنت تقول اف صفر، بصح هذه فيها حساب، ناقص 3 مربع تحسبها الساعة 9 وتنقص لها 4 ساعات تلقى 5، تسمى استعمل هذه خير. إذا هنا واش نكتب؟ أنا نكتب اف لي صفر تساوي ماذا؟ 0 مربع ناقص 6 في 0 هاي بالديتاي زائد 5، النتيجة ماذا تساوي 5. واش نقول هنا؟ نقول بلي سي اف يقطع او إيكغيك في نقطة ديرها اسم الأ، شو الإحداثية تاعها؟ 0 5. دركا مع او إكس، خلينا نعدم إيكغيك ماذا يساوي 0. أي دركا أنت هنا حر. دركا هنا كنت تخير هذه، لازم تكون تعرف المميز، لازم تكون تعرف دلتا الحل الأول والحل الثاني. وكنت تخير هذه راح تخدم المتطابقات، معليش حنا نخدمو بهم في زوج، حنا قاعدين نراجعو نخدمو بهم في زوج، وانت من بعد شوف واش يخرج عليك. هذا ما كان. أي اف إكس تساوي ماذا؟ تساوي صفر. طريقة أولى جماعة. هاي نشوف فيكم شكون اللي مراجع، شكون اللي مدلنا الحل باختصار شديد. الفكرة من هذيك تاع اللغز اللي راجعناها في الفيديو الأول، تاع الديزيرماني. عطينا عددين مجموعهم 6، مجموعهم كي تجمعهم تلقى 6، والجداء تاعهم كم يساوي 5. عطيني رقمين كون نجمعهم نلقى 6، وكون نضربهم في بعضهم نلقى 5. واش هما في رايك؟ الواحد و5 بالنظر، يعني بلا ما تحسب. هنا كون ما تلقاش واحد و5 غلط بالاخر، هذا ما كان. هاي الطريقة الأولى كون نديرو العبارة إكس مربع ناقص 6 إكس زائد 5 ماذا تساوي 0. يسمى الأ تاعنا واش يساوي 1، والبي تساوي ناقص 6، والسي تساوي ماذا؟ 5. دلتا يساوي بي مربع ناقص 4 أسي. اللي في النص نربعو، هذا مربع 36 ناقص 4 تقانون في 1 في 5، النتيجة كم تساوي 16. إذا دلتا هنا موجب، دلتا أكبر من 0. يوجد حلان متميزان. الحل الأول غادي نثبت القوانين. ناقص بي معاكس بي، ناقص جذر دلتا قسمة 2 البي يعكس، هذا يتعكس واش راح نلقى 6 ناقص جذر 16 ناقص 4 على ضعفها على 2. إذا النتيجة راح نلقى 2 على 2 واش تساوي الواحد. حط إكس واحد. الحل الثاني نغير الإشارات هذو اللي في النص برك. ناقص بي زائد جذر دلتا قسمة 2 عندي 6 زائد 4 قسمة 2 10 على 2 النتيجة ماذا تساوي 5. هو الحل الثاني ساهل. حنا على بالنا بلا راح نخرجو 1 و5 بالفكرة الذهب اللي مديتها في الفيديو الأول. اللي ما حضرش معايا يعاود يتفرج في الفيديو الأول. إذا هنا باش تكمل إجابتك ديما تعلم تجاوبني على واش سقسيتك. أنا واش قلت لك هنا قلنا قاعدين نحوسو على نقاط تقاطع مع محور الفواصل، ما جاوبتنيش، قلت لي غير لي زيكس. هي كمل جاوبني. قال هنا سي اف يقطع او اكس في نقطتين. انت الأ خدمت بها، دوكا سميهم بي سي. في النقطة الأولى بي وشو الإحداثية تاعها، والسي وشو الإحداثية تاعها، وخلاص. هاي لي زيكس واش لقيت هنا؟ لقيت 1، وهنا واش لقيت 5. الإيكغيك هو ما كانش، الإيكغيك واش هو 0. صح. الطريقة الثانية، الطريقة
ثانية اللي مازال ما يعرفش المميز، اللي مازال ما تفرجش في الفيديو الأول يقدر يخدم بهذه. واش نقول هنا؟ اف دو اكس تساوي ماذا؟ صفر. اكس ناقص 3 مربع ناقص 4 تساوي صفر. اكس ناقص 3 مربع ناقص 2 مربع تساوي صفر. مام الأمر هذا اللي هضرت عليه في الفيديو الأول. عاودوا تفرجوها يا جماعة. الفيديو الأول هضرت على المعادلات، والفيديو الثاني هضرت على مجموعة التعريف في جميع الحالات. هادو لا باز تاع الدوال، لازم هادو تهضمهم. إذا هذه عبارة عن ماذا؟ عبارة عن متطابقة شاهرة رقم 3. رقم 3 تسمى هذا هو أ وهذا هو بي. تسمى هذه تكتب على الشكل أ ناقص بي في أ زائد بي تساوي صفر. إذا واش راح نلقى؟ راح نلقى إكس ناقص 3 ناقص 2 إكس ناقص 3 زائد 2. الناتجة إكس ناقص 5 ضرب إكس ناقص 1 تساوي صفر. معناتها هي إما إكس ناقص 5 يساوي صفر أو إكس ناقص 1 يساوي ماذا؟ صفر. إذا إكس تساوي ماذا؟ 5 أو إكس تساوي 1. إذا هنا واش نقول؟ تقدر تحب نبدل اللغة، تقدر تقول بلغة الرياضيات سي اف يقطع او اكس في زوج نقط. النقطة الأولى هذه هي واش بي وشو الإحداثية تاعها، وسي وشو الإحداثية تاعها. نتوما كتبوهم حدا بعضها ما فاتنيش البلاصة. البي وش هي؟ 1 صفر، والسي ماذا تساوي؟ تساوي 5 صفر. شفت الفايدة؟ الفايدة كي تعود فاهم مليح المعادلات من الدرجة الثانية تلقاوك بيان. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل حل المسألة الشاملة والتي تمثل نموذج لفرض. السؤال رقم 7. انشئ سي اف على معلم متعامد ومتجانس. اف دو اكس تساوي اكس ناقص 3 مربع ناقص 4، و اش دو اكس تمثل الدالة مربع. وجدنا سابقا، استنتجنا سابقا ان سي اف هو صورة سي اش بين سحاب شعاعه ماذا؟ ك. ما هي مركبته؟ نعكس مداخل الأقواس 3 ونحافظ على مخارج الأقواس ناقص 4. وجدنا أيضا نقاط تقاطع مع المحاور، هذه اللي تتحقق فقط نقاط تقاطع مع المحاور. عندنا نقطة تقاطع محور فاصل 1 0 و5 0. وجدنا نقطة تقاطع مع محور التراتيب 0 5. هادو جماعة كيتصل بالمعلومة هذه برك، لكن بهذه برك تصل ما تحتاجش حاجة أخرى. يعني بنقاط التقاطع تعرف الرسم تاعك دقيق ولا لا؟ هذا ما كان. هذه كمعلومة برك. وجدنا سابقا نقاط تقاطع مع او إيكغيك. وجدنا النقطة أ بإحداثيتها 0 9 ناقص 4 5، ومع او اكس النقاط تقدر تدير من الجدول. عندنا 1 0 سميناها بي اللي كنتشفيو، بي 1 0 واش ثاني سي 5 0. بنقاط التقاطع مع المحاور تعرف الدقة تاع الرسم تاعك، اسكو الرسم تاعك راه صحيح ودقيق نعم ام لا. ركز معايا اللي عنده مشكلة في الرسم. واش قلنا؟ دير حسابك على شوية الانسحاب، راك تروح اليمنى ب3 وتهبط بناقص 4. معناتها نخليو البلاصة الجهة اليمنى هذه ما في الأسفل. إذا أو هي جي اف دو اكس اكس. أول حاجة ترسم شعاع الانسحاب. شعاع الانسحاب يا جماعة هو بهذه القيمة الحدية، هذه 3 ناقص 4 هي هذه بعد 3 ناقص 4. هذه زيدها المعلومات 3 عندي 1 2 3 وعندي ناقص 4. ها شعاع الانسحاب صح. رأس السهم ونبدأ المعلم الجديد. فوالا ركز. قلنا يا جماعة من قبل قلنا المعلم الجديد خدمتو يرسم لنا ومن بعد خلاص بعد نسال سي بون. أشعة الوحدة هادو لازم يكونوا ضد هادو، وإلا المنحنى تاعك مش راح يكون دقيق 100%. سي بون.
هيا ذكرونا بجدول المساعد y يساوي x مربع. واش قلنا الجدول المساعد تاعنا x y صفر صورته صفر، الواحد صورته واحد، اثنين مشو صورتها أربعة. انتهى. هاي واش عندنا؟ صفر صورته صفر، واحد صورته واحد، اثنين صورته أربعة، واحد اثنين ثلاثة أربعة. سي بون. هاك ومن بعد كمل بالتماضي. أنا قد عندي تدريجتين، هنا ثاني عندي تدريجتين. أنا عندي تدريجة واحدة من هنا لهنا، هنا ثاني تدريجة واحدة. ها رسمت هاك. واضح. قيس مسافة هنا، مسافة هذه بالمسطرة، مع السياق البريد قد هذه تجي قد هذه. نتا في الكراس على كراس راه المنحنى تاعك راه يجي أدق من المنحنى تاعك. دوكا أنا كيف نعرف الخدمة تاعي صحيحة ولا غلطة؟ قلنا المعلم الجديد خدمتو يقسم لي خلاص ونساه. يعطيني نقاط تقاطع من المحاور، بهذه أنا نعرف الخدمة مليحة ولا مش مليحة. واش قلت لي على نقاط تقاطع مع المحاور؟ كاينه النقطة بي واحد صفر، صفر ما تقراها هو اللي شويه يغلطك، يقول لي إكس يساوي واحد نروح طور ليها. المعلم الجديد يا جماعة رسم لي خلاص نساه خلاص متجيش تهضر عليه. هضرت على المعلم القديم، هاد المعلومة اللي بديتها لكم ديجا. الواحد ها الواحد ها الصفر تاعك هذا هو الواحد. الواحد تسمى هذه النقطة بي. كاينة منها المنحنى اللي بالأحمر. قطاع محور فاصل فيه نقطة واش هي؟ فيه نقطة بي فاصلتها ماذا تساوي واحد، يعني هذه. احسب معايا. هنا واش عندي؟ عندي اثنين، اثنين، ثلاثة، أربعة. النقطة الثانية واش هي؟ هي خمسة، هي خمسة، خمسة صفر. هذه النقطة سي اللي كنا نهضرو عليها، هذه هي سي. سي بون. نزيد. عندنا نقطة تقاطع مع محور التراتيب. احسب معايا واش قلنا في نقطة تقاطع مع محور التراتيب؟ صفر خمسة. قول لي يكراك خمسة، روح طول بها. عندي واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة. هذه واش سميناها؟ سميها نقطة سي. سميناها نقطة سي. معناتها عملك صحيح. نزيدك معلومة ثانية مليحة زعما بزاف. واش رايك في إشارة اف دو اكس بيانيا؟ شوف لاطاش إلا كانت تخرج كيما الجدول هذا ولا هيا انت هنا واش عندك؟ عندك بين واحد وخمسة زي ما الإشارة تاعك سي بون. شوف هذا من واحد حتى لخمسة. شفت الجزء هذا؟ شفت الجزء هذا اللي تحت محور الفواصل؟ ما هي إشارته؟ هذا من الإشارة سي بون. هذا صح من الإشارة سي بون. روح زيدين الانعدام. هاي تتعدم وين بلاصة؟ عند الواحد وعند الخمسة. صح كاينة منها. والإشارة الموجبة هاي خارج مجال جذري، خارج مجال جذري، يعني من ناقص ما لا نهاية حتى الواحد. الإشارة تاعنا هنا واش بها؟ موجبة باسكو المنحنى فوق محور الفواصل. ومن خمسة حتى الزايد ما لا نهاية هنا ثاني موجبة لأنها منحنى فوق محور الفواصل. معناتها هنا عملك صحيح. والرسم راهو دقيق. راك معايا؟ ما كان حتى غلطة. اوكي سي بون. هنا رانا فاهمين الطريقة مزيان. الجزء الثاني نبداو لكم مع الدالة هذه، دالة تألفية تمثلها على نفس الرسم، ومن بعد يسألك عن معادلة المصالحات عموما. هاي الدالة التألفية يا جماعة. السؤال مطروح. عين. السؤال الأول تعيين عبارة جي دو إكس اللي هي دالة تألفية، علما أن سي جي يشمل منحنى سي جي يشمل نقطتين شو الإحداثيات تاعها؟ واحد صفر. في المنحنى لا نقولو البي واحد صفر باسكو هنا سميناها بي. النقطة هذه والنقطة هذه. هنا واش عندنا ثلاثة، وهنا واش عندنا ناقص أربعة. هادو هما النقط، يعني منحنى قالك القالي العبارة الدالة التألفية التي تشمل نقطتين بي و دي. هاك طلب لنا هذه صح. ركز. بي إحداثيتها واحد صفر، ودي إحداثيتها ثلاثة ناقص أربعة. صح. الدالة التألفية يا جماعة قرأناها في السنة الأولى. نحط لك تذكر صحة.
كل دالة تآلفية جي دي إكس تكتب على الشكل أ إكس زائد بي. أ إكس زائد بي، حيث الأ هنا واش نقولو له معامل التوجيه. معامل التوجيه هو اللي يمدلنا معلومة على اتجاه تسارع الدالة. كما هنا المستقيم تاعنا واش يمثلنا عبارة عن منحنى تاع دالة واش بها متناقصة، تسمى الأ تاعنا واش بيه هو سالب. الأ هنا كون تحسبو تلقاه سالب. كل عود مستقيم هكا طالع تسمى دالة يمثل دالة متزايدة، الأ تاعك تلقاه موجب. سي بون، هذيك كمعلومة برك. الأ هنا واش تساوي لي؟ تساوي كما هنا واش نقول إيكغيك كاع. إيكغيك مثلا دي ناقص إيكغيك بي تقسيم إكس دي ناقص إكس بي. إلا كان هنا بديت بالدي، هنا ثاني تبدا بالدي، تحب تبدا هنا ثاني بالبي ولا تبدا هنا ثاني بي. يعني الفرق في لي زيكغيك على الفرق في لي زيكس، يعني هذا باختصار يمثل دلتا إيكغيك قسمة دلتا إكس، الفرق في الإيكغيك على الفرق في لي زيكس. سي بون. بالنسبة للبي، ماذا يمثل؟ يمثل جي صفر. هو جي صفر. واش نقولوا له؟ نقولوا له هو الترتيب إلى المبدأ. يعني نقطة تقاطع مع محور التراتيب. مع محور التراتيب. البي هنا واش يمثل لنا؟ نقطة تقاطع مع محور التراتيب باختصار شديد. هاي روح جاوب. إذا الأ هنا في المثال تاعنا واش قلنا؟ يساوي إيكغيك دي ناقص إيكغيك بي تقسيم إكس دي ناقص إكس بي. واش يساوي؟ إيكغيك الثاني ناقص الأول ناقص 4 ناقص 0 ناقص 4 ناقص 0. لي زيكس 3 ناقص 1. ماذا تساوي؟ ناقص 4 قسمة 2 واش تساوي لنا؟ ناقص 2. بقى سهل الإجابة منتظرة باسكو مستقيم كاع تشوفو هابط. سي بون. الأ تاعنا يساوي ناقص 2. إذا عبارة جي دي إكس كتستكتب جي كي تلقى مجهول عوضو. جي دي إكس واش تساوي ناقص 2 إكس زائد بي. دركا حساب بي وظف يا البي يا دي. وظف نقطة من نقطتين، يا بي يا دي كيتحقق هي المعادلة. شوف هنا باختصار شديد ككتابة مختصرة لهادي، واش نقول هنا؟ نقول إيكغيك واش تساوي ناقص 2 إكس زائد بي. هنا واش نقول؟ بي تحقق ماذا؟ المعادلة. بي لإحداثيتها 1 0 تحقق المعادلة. واش معناتها؟ إيكغيك بي كنت تحطها هنا إيكغيك بي ماذا تساوي؟ ناقص 2 إكس بي زائد بي صغيرة. عوضنا إيكغيك و إكس بما يساويهما وانتهى. الإكس تاعنا هنا قداه، الإكس هنا قداه 1 والإيكغيك قداه 0. واش راح نلقى؟ نبدا من نكتب ناقص 2 في 1 ناقص 2 في 1 زائد بي ماذا تساوي؟ 0. هذه ناقص 2 نقولها لهنا. إذا بي ماذا يساوي لنا 2. إذا النتيجة جي دي إكس تساوي أ إكس زائد بي. عوض الأ بما يساوي بما يساوي انتهى. إذا النتيجة ناقص 2 إكس زائد 2. كيما وصلتكم كيتأثر النتيجة تسكر هضرتي اسكو النتيجة صحيحة ولا خاطئة. التحقق ماشي كتمسكو في الورقة. ملي كنت غلط هنا في عبارة جي دي إكس معناتها الأسئلة المعادلات المتراجحات اللي جايين كدركا يروح لك كلشي. راح تدير فيها 0. لازم تحقق ولو بالنظر. هل جي واحد يساوي 0 وهل جي 3 يساوي ناقص 4، وهل جي 3 يساوي ماذا؟ ناقص 4. نعاودو نشوفو. يعني هل بي و دي تحققان المعادلة، هذا هو المقصود. انت باغي ما تجيك سهلة تقدر تكتب المعادلة بالشكل إيكغيك واش تساوي ناقص 2 إكس زائد 2. ناقص 2 إكس زائد 2. من أجل كنت تكتب انت هنا كنت تحط في بلاصة إكس 1. ماذا نجد؟ من أجل إكس يساوي 1 ناقص 2 زائد 2 كم تساوي ماذا؟ تساوي 0. تسمى هذه الأولى واش نقول؟ محققة. تحقق بالنظر برك. زيد عاود تكتب إيكغيك تساوي ناقص 2 إكس زائد 2.
من أجل إكس يساوي 3 كون نكتب هنا 3 نقدر راح تخرج لنا النتيجة. احسب معايا ناقص 2 في 3 ناقص 6 زيد لها 2 كم تساوي ناقص 4 تلقى هنا ناقص 4. اسمها هذه واش نقول عليها محققة وهذه ثاني محققة. محققة ما معناه معناتها عملك صحيح. سي بون داكور فاهمين. هذا دركا هو سي جي. أسئلة جماعة تاع المعادلات المتراجحات أنا خدمت عليها تمارين كامل في الفيديوهات السابقة. هذا هنا راح يبدل لك مثلا أسئلة تاع المعادلات المتراجحات تاع اف اكس تساوي جي دي اكس، قادر يقول لك اف اكس أكبر، قادر يقول لك اف اكس أصغر، حنا نشوفوهم بكل. هاي وراها واش قال لك؟ قال لك مثل منحناها سي جي على نفس المعلم ما رسمناه ديجا. من بعد واش قال لك؟ قال لك حل بيانيا. نعطيك الأسئلة تاع المعادلات وتاع المتراجحات. هيا حل بيانيا. حل بيانيا المعادلات. هاي نبداو. اف دو اكس تساوي ماذا؟ جي دو اكس. هاي يعطيونا جماعة إجابة مختصرة برك باه ما نطولوش. إجابة مختصرة اف اكس تساوي جي دي اكس. خي نقاط تقاطع، فواصل نقاط تقاطع. حلول المعادلة هذه هي فواصل نقاط تقاطع سي اف و سي جي. قد عندك نقطة تقاطع؟ أنا زوج نقط. هذه الإكس حد واحد وهذه الإكس حد 3. تسمى هذه مجموعة الحلول يا جماعة. واش هي؟ اس ماذا تساوي؟ الواحد وثلاثة باختصار شديد. باختصار شديد. وكون نقول لك ما هي حلول متراجحة كيف إجابة مختصرة. اف اكس أقل من جي دي اكس، يعني وين بلاصة سي اف المنحنى اللي بلك حل تحت المستقيم. تحت المستقيم في الجزء هذا. الجزء هذا نتعبر عليه. أعطيني البداية تاعو باش تجيك سهلة خلاص. البداية شفت القوس الصغيرة هذه، أعطيني البداية تاعها هي النقطة هذه واحد ونهايتها هي هذه. اقرا الإكس صحة واحد 3 هكاك ما تغلطش خلاص. إذا اس هنا ماذا تساوي؟ تساوي واحد 3 واحد 3 داكور. كون نقول لك حل متراجحة هاي الأخيرة اف دو اكس أكبر من ماذا؟ من جي دو اكس. ما معناه؟ معناتها من بلاصة سي اف على أي مجال، يعني على أي مجال سي اف فوق سي جي. الناس تقولوا انت سي اف فوق سي جي على المجال كذا، على المجال كذا. قال هنا اس ماذا تساوي؟ باختصار اس تساوي ناقص ما لا نهاية ماذا؟ واحد ناقص ما لا نهاية واحد اتحاد. اتحاد واش عندنا هنا؟ 5 اتحاد عفوا 3 الجزء هذا يعني تبدا تحسب له منه مش منه، تبدا تحسب له من 3 زائد ما لا نهاية. 3 زائد ما لا نهاية. سي بون سي بون. هذا الجزء الثاني هو مزيج ما بين دالة وواحد واش يمثل حل معادلات ومتراجحات بيانيا. هو مزيج ما بين دالة مربع ودالة ماذا؟ تألفية. وش هو العلاقة اللي كاينة ما بيناتهم؟ وش هو الأسئلة اللي طرحتكم في الفروض؟ هاني درت لكم عليها. المهم ثبتوا المعلومات وراجعوا. اللي يلقى أي مشكلة يقدر يترك سؤال في التعليق. في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله.